عايز تعرف ليه في ناس لما بتطبخ الفاصوليا بيبقى لونها كده وناس تانية لما بتطبخ الفاصوليا بيبقى لونها كده؟ وبرده البنجر في ناس بتطلعه كده وناس بتطلعه كده. عايز تعرف بقى ليه وانت بتطبخ الخضار ممكن يطلع منك لونه حلو او ممكن يطلع باهت؟ اتفرج على الحلقة دي. اهلا بيكم في سلسله اساسيات الطبخ، واللي فيها بديكم معلومات بسيطه في شكل فيديوهات صغيره تنفعك سواء انت كنت بتطبخ في البيت او انت لسه شاف مبتدئ. النهارده الحلقه رقم 4 الجزء الاول. لو فاتك بقيه الحلقات بتاعت السلسله يا ريت ترجع تشوفها. النهارده زي ما هو باين اكيد كده هنتكلم عليه، هنتكلم على الخضار وبالتحديد ازاي نحافظ على الوان الخضار. الموضوع بسيط، شايف الخضار ده كل الخضار اللي في الدنيا بيتقسم ل3 عائلات بس، وبيتقسم على حسب حاجه اسمها البيجمنت. والبيجمنت دي حاجه بتبقى موجوده جوه الخلايا بتاعه الخضار، وهي اللي بتحدد اللون بتاع الخضار او بتديله الصبغه. وال3 عائلات دول اسمهم كلوروفيل وفليفونويد وكاروتين. اول عيله عندنا هي عيله الكلوروفيل، ودي العيله اللي بتضم كل الخضروات الخضراء زي بقى الورقيات والفاصوليا والفلفل الاخضر والبروكلي وغيرهم. ودي اكتر عيله حساسه ومتعبه لانها بتتاثر بالحراره وبالحموضه. يعني ببساطه انت لو سويت الفاصوليا شويه زياده عن اللزوم هتفقد لونها وتبقى بهتانه، ولو سويتها مع اي حاجه حمضيه زي الليمون او الخل او الطماطم برضه هتفقد لونها وتبقى بهتانه. ومش بس كده، دي الغلاسه كمان ان الخضروات الخضراء بيبقى فيها جواها نسبه من الحمض، ولما بتيجي تسوي الخضار الحمض ده بينزل في الميه بس بيتوه عشان الميه بتبقى كتير. فانت بقى لو غطيت الحله الحمض ده بيطلع وبيحصل له زي عمليه تكثيف على غطا الحله، بيتكثف ويرجع ينزل تاني في الميه، فبرضه بيخلي الحاجات الخضراء تفقد لونها وتبقى هتاني. فانت مثلا لو قررت تعمل بلانشنج او تسلق شويه فاصوليا خضراء، كل اللي انت محتاجه ميه بتغلي وشويه ملح وتنزل فيها الفاصوليا، ولما تخلص تشيلها على طول وتنزلها في ميه بتلج عشان توقف التسويه بتاعتها. وبالمناسبه اللي مش عارف ايه هو البلانشنج ده هيبقى موضوع الحلقه الجايه، فيا ريت تستنوها. حاجه كمان كده بقى على السريع عشان تعرف قد ايه الحاجات الخضراء دي صعبه وحساسه. انت مثلا لو سويت فاصوليا وطلعتها في طبق وعايز تحط عليها صوص او دريسنج، لو الصوص او الدريسنج ده فيه اي حاجه حمضيه زي الليمون مثلا، ما ينفعش تحطه الا قبل ما هتقدمه يتاكل على طول، لان انت لو حطيته حتى قبلها ب10 دقايق هيضيع لونه ويخليها بهتانه. تاني عيله عندنا هي الفليفونويد، ودي بتاعت الالوان الاحمر والابيض زي بقى البصل الاحمر والبطاطس والقرنبيط الفجل والكرنب الاحمر وغيرهم. وده بقى عكس كلوروفيل في كل حاجه، يعني ده لو طبخته من غير ماده حمضيه يفقد لونه، فانت محتاج او مجبر تحط له ماده حمضيه لو عايز تحافظ على لونه. واللذيذ في الموضوع انك انت مثلا لو بتعمل بلانشنج مثلا او بتسلق كرنب احمر ونسيت تحط له اي ماده حمضيه وفقد لونه، ممكن في نص الطبخه تروح جاي حاطط ماده حمضيه زي ليمون او خل، هتلاقيه راح جاي راجع له لونه تاني وبقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. والعيله دي ممكن تسوي منها اي حاجه وانت مغطي الحله ومش هيحصل اي حاجه. العيله بقى الثالثه والاخيره هي عيله الكاروتين، ودي العيله بتاعت الخضروات اللي لونها اصفر او برتقاني زي مثلا الجزر او البطاطا او القرع. ودي بقى عيله الصيع اللي قلبهم ميت، ما بيفرقش معاهم اي حاجه، حطيت حمض ما حطيتش، غطيت ما غطيتش، بص مهما عملت مش هيفقدوا لونهم. كل اللي انت محتاجه بس في نص التسويه تحط شويه ملح عشان تسرع بس عمليه التسويه مش اكتر. بس كده يا سيدي. لو عجبك المحتوى يا ريت تعمل لي لايك وشير، ويا ريت كمان تكتب لي في كومنت ايه المواضيع اللي حابب نتكلم فيها الحلقات الجايه. ولو حابب تشوف بقيه حلقات السلسله هتلاقيني سايب لك اللينك في الكومنت وفي الديسكريبشن. هتلاقي كمان الحلقات موجودين على صفحاتي على الفيسبوك وعلى اليوتيوب وعلى التيك توك، وكلهم باسم شيف يحيى نبيل. يلا اشوفكم على خير.